سي كادوش، مرحبا بك معنا في برنامج الناس الملاح على ميد راديو. ومرحبا بنا عندك في صلاة اللي سميتيها بيت الله. بيت ال ولا بيت الله؟ بيت الله بحال بيت الله في كيليز. في كيليز، مرحبا بكم. ربي يخليك، يطولنا عمرك. احكي لي شويه على هذا بيت ال، هذا الجامع اليهود هنا. الجامع ديال بيت ال فعلا هو تاسس او لوندومان ديال لانديبوندونس. الا سولتيني علاش مسيو كادوش، علاش سي كادوش هكاك، علاش لانديبوندونس، علاش ابخي من بعد الاستقلال، بعد الاستقلال المغرب فتحت هذه الصفحه، عاد جانا الان، عاد جانا الفرصه باش سيدنا محمد الخامس الله يرحمه واعطانا لا بوسيبيليتي باش نحلوا الجامع في كيليز. وعلاش ما كانش؟ باسكو النصارى ما بغاوش. يعني في ايامات الفرنسيس الاستعمار ما كانش. الفرنساويين قال لك ما تقربوش لهذا لو كارتي، ما كاين اللي يقرب ليه. اليهود بقاو في هذيك لو كارتي ديالكم، بقاو في الملاح ديالكم، الملاح ولا فين ما كنتو في المدينه، لا في نوفيل تاع الفرنسيس ما قربوا ليهاش. هذيك المحل ديالنا. ايوا تا انا لانديبوندونس الحمد لله 1956 سا بري 2 ans. والوالد الله يرحمه مع واحد السيد الله يرحمه مسيو ابيتبول، جودا ابيتبول، اتفقوا بيناتهم وشراو هاد سيتي ميزون، هذه لا دار كبيره، شراوها عند هذوك شي نصارى وقدوها كجماعه. عاد ولاو دوك الناس زاعمين وبداو تيجيو يسكنوا في هاد الحومه ديال كيليز، ولاو لقاو الجامع ديالهم فين يصليو. اي دوبوي دونك سا كونتينيو. من ديك الساعه بداو اليهود كيخرجوا من الملاح وكيسكنوا في المدينه الجديده في لافي نوفيل. فوالا اكزاكتومون. ديك الساعات نقولوا دوبوي 56 دونك يافي ديجا كانت واحد القسمه كبيره اللي هي بعدا مشات دارت مشات من المغرب، مشات او لفرنسا ولا اوروبا. شحال منهم مشاو. كتهضر على الجماعه. بيان سور. واخا قبل ما نجيو للجماعه، لان عندي عاده انا في البرنامج كنطرح واحد السؤال حول السميه ديال الضيف جاكي كادوش، ولكن كنعرف ان جاكي بحال اللي هو الاسم الفرنسي. انا بغيت لو برينون بيبليك يعقوب تاعك. يعقوب وكادوش كيفاش نطقوها بالعربيه؟ كادوش هو من العبريه مقدس. كاديش قريبا له كاديش. هي مقدس اون فامي مقدسه. علاش هو لي زوريجين ديالنا، الاصل ديالنا اللي سمعنا حنايا هما هذا لي زوريجين ديال سفراد اللي جينا من اسبانيا، من الاندلس. في ايام ايزابيلا كاثوليك مع راجلها فردينو، حيت جراو على اليهود وبغاو بيتقتلوا فيهم، عكاش بغاو جراو على اليهود والمسلمين طبعا. وكذلك فعلا لا المسلمين ولا اليهود جراو عليهم. علاش ما بغاوش بغاو يفولي لي كونفيرتير بزز، واللي ما بغاش لا حرقوه ولا قتلوه ولا شي حاجه، ولو كان هربوا جاوا المغرب الحمد لله. ايزون تروفي هذا ان بي داكوي، وداك حنا جينا. دابا هاد لا فامي ديالتنا على ما تنسمعنا حنايا تنقولوا بعبريه عال كي مشاو عال كيدوش لا فامي كلها تحرقات. عال كيدوش هاشم بور لا سانكتيفيكاسيون دو نون دو ديو. عال كيدوش هاشم هذا هو منين جا هاد السميه، هذا لا فامي الاصل ديال هذيك لا فامي اللي ما بغاتش باش يتولي كاثوليك، ومشاو ماشي هما بوحدهم، شحال من واحد شحال من فاميليا مشاو ولاحوا روسهم في العافيه باش ما يبدلوش الدين ديالهم. بيان سور. سي يعقوب كادوش. سي يعقوب هي مزيونه. يعقوب احسن من جاكي. لا عرفتي دابا حنايا يعقوب لا زور. دابا حنايا هنا اون ايتي دابا لا ترشمنا بهذيك ليدوكاسيون فرونسيز. شنو هو السبب؟ سي كادوش انت دابا كتعرف بزاف د الحوايج تبارك الله عليك، وانا جيت باش نفهم بزاف الحوايج من عندك. فعلاش هاد الاسماء هذه كانوا كيعطيو هاد الاسماء الفرنسيه كيعطيوها خداوها اليهود ديالنا؟ هي فعلا شنو هو هاد لو بوا ديال هاد الثقافه الفرنسيه؟ هذه ليمونسيباسيون زعما كانوا يسميوها هما ليمونسيباسيون. شنو كتشوفها انت؟ ماشي انا تنشوفها كاريتا. ياك كاريتا. علاش؟ ايوا دابا تصنتي مزيان. تصنت لك مزيان. هو حنا اليهود ديك الساعه الحمد لله عايشين بخير وعلى خير في الملاح ديالهم، بالمشروع ديالهم،
بالاتصال اللي عندهم مع خوتهم المسلمين المغاربه الجيران ديالهم بخير وعلى خير. جاونا لا جاو لي فرونسي بداو في الاستعمار، جاو شادين طا حلوا المدارس، جات لاليونس، سمعتي على لاليونس؟ بيان سور لاليونس اسرائيليت يونيفرسال. تما جاو هنايا قال لك ارانا نحلوا نقروا وليداتكم الفرنسيه، نقريوهم الفرنساويه، وبدا سيتي سواليزون اون ايمونسيباسيون، واحد باش نتحلوا الدماغ ديالنا داكشي. هي واحد اتجاه ماشي خايبه، بنادم مزيان يتطور ويعرف اش كاين في العالم وكل شيء مزيان، سي نورمال. ولكن واحد اتجاه اخر، هاد المساله جعلتنا سي دوماج، جعلتنا واحد شي مسائل خطيرين. علاش؟ بزاف من هذوك لي جون اللي هما تنهضر على الناس ديال التقده ديالتي، الجيل ديالك، الجيل ديالي ديال اللي خلقنا حنا في الخمسينات وكبرنا هكا شويه مع هذيك لو شونجمون، هذاك التبادل بين ليدوكاسيون ياك اللي عشنا فيها في الملاح ديالنا وفي الصلاه ديالنا تا خرجنا ولينا بغينا نرجعونا فرنساويين بزز. يوم طبيعه الحال حنا محيد هذا معلوم، الوالد الله يرحمه خلق ليه ولد باش يبين باش هو ذاك الولد لا فعلا لا اونمونسيبوي وداك الشيء لا غاديين في الخط. في واحد يسميه يعقوب قال له لا جاكي، جا الولد الثاني قال لك في واحد يسميه ابراهام سميه بوب. دونك خوك عندك شي خوك سميتو بوب. واحد اختي هذه خلاص هذه خلاص. في واحد يسميوها فريحه، لو برينون ديالها الحقيقي سماوها فرانسين. ولا فرانسين لا فرانس، دي برينون فرونسي توتالمون. علاش؟ ما باش داز لهم بالبالهم قال حنا خصنا، ولكن لا زوال جبت ديفوالي شي حاجه واعره اللي وقعت، واحد ان كونستا، واحد المساله اللي وقعت وان هي الناس ما عايقينش بها، ولكن هي كاينه. واشنا هي هاد لا جونيس؟ حنا هاد لا جونيس اللي كنا حنا جون وكبرنا وشفناه بين دوزنا بين هاد التربط، هاد سميتها هاد ليدوكاسيون ديالت اللي عايشين بيناتنا اليهود وفي هذاك التراث وكل شيء، وغاديين الحمد لله عايشين بخير وعلى خير. وتنشوفوا هاد لو باساج ديال هاد ليمونسيباسيون اللي ولات والي فينا. الوغ هاد الاولاد كلهم حيت وصلوا وشدوا البكالوريا ديالهم، اش بان لك بغيين فين ما يمشيو يكملوا قرايتهم؟ فين؟ على برا. فين على برا؟ فرنسا. بيان سور سي نورمال، قراو بالفرنساويه، خداو ان باك فرونسي غيمشيو. معلوم كانوا في ليسي فيكتور هوغو ولا كانوا في لاليونس الى اخره، خصهم يكملوا في فرنسا. اون كونتينيتي نورمال عاديه. ولكن اش اللي وقع على الازهر؟ المشكله شنو هي؟ لان هما هذا لا بلوبار ديالهم من فوق 50% الى فوق 60% ديال هاد لي جون، بزاف منهم الاولاد ما تزوجوش مع يهوديات. وي فوالا، هذا هو لو كونستا. هذا هو لو كونستا. وانا ما جو بارل انا تنهضر على صواحبي، انا صواحبي زعما هذا واحد الواقع انت عشتيه، عشتي وعايشو دروك. هذا لو ميليو ديالك، هذا الميليو ديالي انا. هذوك الصواحبه مع من كبرت هما اليوم تيبكيو الدموع ديال الدم. وعلاش؟ حيت ما تزوجوش هذيك الساعه، هذيك الساعه الزيغه، ومشاو لونيفرسيتي ولقاو واحد البنت وعجباتهم هذيك الساعه لامور. سي نورمال، سي بو با. الوغ دابا هذاك الولد ولا هذيك البنت اون جينيرال الاولاد، ما البنت سي تاريفي مي تري بو. الاولاد دغيا تيطيحوا دون لو بانو، تيمشيو تلقاو البنت هكا دايره مزيانه زوينه، تيمشي تيجيبها عند باه، تيقول لها دابا البا تيقول لي والي او اش مالك، اش جايب لي قوريه؟ تقول لي كيفاش با ساتيتون زعما تعجبتي، ياك انت كبرتينا باش نكونوا حنا مطورين ونكونوا فرنساويين، ايوا دابا جبت لك زعما لا توتال. لي بارون نو بوفي با كومبروند، ما بغاوش يفهموا هذا، ولكن سي ديجا ترو تار. علاش؟ بزاف منهم تزوجوا خلق لهم اولاد. دابا اليوم حاليا اليوم تهضر معاك على الازهر، جي دي زامي بحال خوتي بحال اللي كبروا معايا في المدرسه وكل شيء، ومشاو كملوا قرايتهم
مالوروزمون هذاك الشيء كتب عليهم الله اون فادير قضى الله، ولكن سي دوماج. علاش حنا بغيت نقول لك انت تشوف كاين الفرق الا تزوج واحد هو مغربي يهودي وتزوج مغربيه يهوديه، كيكون واحد الارتباط كيبقى قوي بالثقافه البلاد، بالاصاله، بالاصول، كلشي بالتقاليد، كلشي كيبقى كلشي كلشي تيبقى هو هي بحال نفس الشيء ان حنا المسلمين بطبيعة اللي الحال كيكون مغربي مسلم وكيتزوج مغربيه مسلمه، كيبقى واحد تلقى ما يعطي لاولادو تمام. كتبقى الترابي بيان سور. اش باغي يدرب هذا الولد؟ اش باغي يقول ليه؟ هذيك بغيت تقول ليه ها كريستوف، بغيت تقول ليه ها سميتو مع ها شارلمان، والاخر بغى يقول لها يوسف بن تاشفين. ما عرفتش كل واحد بغى تيقول لك لا زعما يفايت رومبلي ديال لا كولتور. السي كادوش هذا كتشوفوا مشكل، هذا مشكل كبير. هذا الشيء عشناه، وهذوك الناس كلهم دابا نتوما مازال عايشين هذا الشيء. لا دابا اللي عطا الله عطاه. لا زعما هاد لا جينيراسيون الثالثه د ولادهم كيخلقوا في فرنسا، ما كيبقاش عندهم واحد الارتباط بالمغرب وبالتقاليد هو بالعيشه على ماروكان. انا نقول لك جي فيو لي زونفون، الاولاد ديال هاد الصواحب هذا شوفهم زعما مساكن عايشين كومبليتمون اسيميلي. ما بقاش هذاك ديال لو تيرم، ما بقاش émancipation ولا assimilation. Oui, déracinement. Déracinement لا و assimilation زعما صافي فيني انسجم دخل فهاداك اكزاكتومون. ما بقاش عنده ديك لا بار دو سون ايدونتيتي جويف ماروكان. لا صافي ما بقاش داك الانتماء ما بقاتش صافي. دابا هذا سي ان كونستا كونسيرنون هاد لا جينيراسيون ديالتي انا، ولكن دابا حنا الحمد لله ولادنا اجي دابا انت وليداتك ما عندي ما نسال هذا السؤال. فينا وليداتك تخلقوا هنا في مراكش كلهم الحمد لله، ومن بعد مشاو قراو فين؟ دابخي تو فين بغي نصيفطهم؟ غتصيفطهم لفرنسا. زعما انت تقول لي صيفطهم غتخليهم في المغرب كنظن. لا واخذوا ان باك فرونسي سي سيور، وغتصيفطهم لفرنسا. لا وفين مشاو؟ نورمالمون لا لوجيك كنخصنا نصيفطهم لفرنسا. فين مشاو؟ لكندا، امريكان وكندا، صيفطهم لي زيتازوني كاع. انت ما بقيتيش لاصق بالثقافه الفرنسيه، اختاريتي الثقافه الامريكيه. علاش؟ لا ماشي الثقافه الامريكيه، ثقافه امريكيه ولكن دون لا كوميونيتي ماروكان. داكور. دون ليكول ماروكان avec la synagogue marocaine. هما قراو هنا في ليكول جويف ماروكان. لا هنا قراو انا ما عندناش، هنا في مراكش ما كانش عندنا. ماشي بحال كازابلانكا. لا كازا ماشي في كازا عندكم كل شيء، حنا مراكش ما للاسف ما عندناش. حنا ما عندناش. من بعد تقول لي مشاو حيت انا عيشت انا هاد المشكله مع لي زامي ديالي. ما بغيتيش تعاود، ما بغيتهمش يطيحوا مساكن في امبوسيبل. دونك قلت ولادي كلهم يمشيو يقراو، وصافتهم يمشي في يونيفرسيتي في نيويورك، بداو هناك قرايتهم، كملوا عاوتاني بالانجليزيه بطبيعه الحال، كملوا مونريال دون لا كوميونيتي جويف ماروكان ا مونريال، وكذلك مهمه كاين المغرب كاين تسمو خلاص كل شيء. دونك هذا والحمد لله بخير وعلى خير. شحال عندك د الوليدات السي كادوش؟ 3. وتزوجوا؟ مزوجين الحمد لله. تزوجوا مغربيات؟ عندك دي غارسون دي في ولا كو دي في؟ لا جي 2 غارسون اون في. ولي غارسون تزوجوا دي جويف ماروكان؟ جويف ماروكان. هو الولد الولد الكبير تزوج اون في دافريك دو نور، تونسيه. اون جويف مغربين. سي نورمال باسكو سي لا ميم كولتور اون فيت. وبنتي مغربي دونك جويف ماروكان الحمد لله. ولكن دابا عندي مازال الولد ديالي الوسطاني دافيد تبارك الله، لان هو مازال ما تزوج، ولكن كطلب الله يلقى شي مغربي. لا هو قال لك ابا شوف انا الا ما كانش مغربيه هنايا معنا من مراكش، قلت له بنيني فين هما فين نجيبوها لك، ما كايناش. ولكن هو الى يفو ابسوليمون في ماروكان اللي تعرف العاده ديالتنا ويتعرف كل شيء، زعما الي سيغ دون سا تيت. شوفي حنا تنعرفوا حنا عندنا واحد الطريقه اللي تعلمناها في التراث، هذه كاينه في دون ليدوكاسيون، ليدوكاسيون ريليجيوز، التربيه الدينيه ديالكم. الدينيه تيقول لنا هاكا توصيونا. كيفاش كيقولوها بالعبريه؟ عاد شرحها لي بالعربيه. لا تيقولون هو عادف، زعما مهم باش ليمتسو كلا معيرخا ومبتخا. يعني لا هذا من البلاد ديالك، من البلاد فين تزادتي انت براسك،
وإلا لقيتها كاع من الدار ديالكم هي اشنو من الدار زعما ان كوزين ولا شي حاجه احسن عاود كثر كيقول زعما زعما باش ما كانت قريبه لهذا هي باش تكون ترونكيل. سي تري امبورطون. وزائد من ناحيه الشيء ديال الديانه لا زهور هذه مهمه باش نقولوها. حنايا انا واحد الطريقه اللي تعلمناها من الوالد ديالنا لي غابان ديالنا اللي هي مهمه بزاف. اشنا هو باش بنادم ما يبقى شاد في الدين ديالته. هذه عرفتيها انا لازم باش حنا في الدين اليهودي انتردي عندنا ممنوع باش نمشيو نزيدوا شي واحد باش يبدل الدين ديالته. ممنوع انتردي. هذا البروزيليتيزم ممنوع. دونك انت خلقتي في مراكش قلتي الاصول ديالكم اندلسيه سفارديه ولكن جدودك ملي دخلوا للمغرب جاو هنا لمراكش ما كانوش في شي بلاصه اخرى في المغرب. ما عندي ما نسال هذا فين جاو اول مره؟ دمنات. حنا دمنات دمنات هي دمنات معروفه بواحد الذاكره يهوديه اون غروند ميموار جويف مهمه بزاف. دونك الاصل بعد ديالنا ديال الفامي كادوش من دمنات. تفرقوا وشكون اللي جا لمراكش جدك ولا الوالد ديالك اللي جا لمراكش؟ لا جدي كادو جا من دمنات. يعقوب دونك انت مسمي على جدك. بيان سور. هذه ديما دابا انا ولدي هذا مسمي على اسم الوالد على اسم الوالد ديالتي. الوالدك شو اسمه؟ اونغي كادوش اللي عقلتي عليه. هو لونسيان بريزيدون. عنده واحد ان غران موزولي في هذا في الايام. وبا الله يرحمه هو حيت خلق دون سي ميزون شويه على قد الحال. في الملاح انا فعلا في واحد الدار هكا واحد بحال الرياض وكلنا في بيت كبيره عايشين فيها وصافي. المهم ولا تعلم طيور. كان دونك عنده الحرفه ديال الصرافي وكان كيدير الخياطه. لا بالي تعلم الخياطه. الخياطه شكون اللي كان كيدير الصرف؟ باه جدي ملي جا من دمنات تنمشيو تدير باقي 4 5 تنجلسوا هنايا كنا تنعاودوا تصورات عاود هذا هو العقل الصغير 5 6 شويه كبرنا هذا تحولنا هكاش. كان المعيشه شويه ان بو ديفيسيل في الملاح. عرفتي سيتي با تالمون بروبر سيتي ديفيسيل. كان الناس على قد الحال ما كانش الماء ما كانش هذيك الفتره كلها تقريبا الماء من الساقيه الناس كيسقيو الماء. كل شيء كانت العيشه هكاك في المغرب في المدن القديمه في المدينه القديمه في الملاح. تري ديفيسيل. ايوا مشينا ديك الساعات كانت بنا واحد البلديه بنات واحد ان كارتي تيقولوا ليه جنان العافيه كي كولي مع اكوتي ديال الملاح حدا الملاح. هناك الشيء بعدا كوم تيقول ليه لابيتا بحال اللي عندكم في كازا. لابيتا اللي عندهم في كازا لا كاين اون فاز لا مير الا شتيه لا كنتي هذا غادي داك لابيتا بعد دي باتيمون مزيانين موديرن. هناك درت البار ميتسفا لا كومينيون ديالتي البار ميتسفا درتها هناك صافي. هناك جينا للكيليز. دونك الوالد ديالك من تما تحول صافي جا الكيليز بالسلامه.